انا نهار اللي شفت العيون انا انخلعت من شتها، والله العظيم صدقوني يا خاوتي لا تشوكيت. تعجن الولايات نتاوعنا 100 عجنه ما تخرجش العيون. هذه العيون خلينا من الفوق، ما نهضرلكش على كازابلانكا وطنجة، من هذوك ما نهضروش عليهم، هذوك تروح هذوك راه بالك خير من امريكان، ما نهضرلكش على هذوك بلايص هذوك، parce que راح راني نهضر لك على العيون. العيون العيون والله غير تعجن الولايات نتاع الجزائر 100 عجنه ما تخرجش. راني نقول لك هذيك العيون خلعت انا كي شفتها، ما صدقتش انايا، ما صدقتش. النظرة اللي كنت دايها انايا في راسي ماشي اللي كنت دايها في راسي، اللي هما قرونا بها ماشي كيما الواقع اللي شتاه. شوف الانترنت راه فضح كل شيء، فضح العصابة الجزائر، parce que بكري ما كانش كاين الانترنت، يكذب عليك دوك تامن، parce que ما تقدرش تشوف الواقع. دوك من كانوا احنا صغار ويقول لك باللي العيون هي العاصمة تاع الجمهورية الصحراوية ومن انت دروك صغير ما عندك لا انترنت لا والو، لا parabole لا والو، كي غادي دير تعرف؟ c'est normal تامن. حتى من جا هاد الانترنت اصاحبي والناس ولات تروح وتكاميري بالتليفونات وتشوف بعينيك، انا خلعت اصاحبي، انا تشوكيت اصاحبي، تشوكيت اصاحبي انا كي شفت انايا العيون. اما كان لا دبي لا والو تنخلع. راني نقول لك حاجة، كان بكري خالعينا وهران الباهيه من هذا العيون راهي شابه على وهران، تكذب. وهران وتزاير وقسنطينه تعجنهم ما تخرجش العيون. دوك الطرقان تاعها كي دايرين والبنية نتاعها ومنا، pourtant كانت صحراء. شو المغرب كي ردها كانت صحراء، parce que هذوك مناطق صحراويه، تعرف كي ردها ولا مالك la verdure، l'espace vert. تروح لوهران ما تلقاش espace vert، تروح للجزائر ما تلقاش espace vert، خضوريه. راني نقول لك تشوف الخضوريه تحسب روحك راك في la Suisse، والله يا العظيم تشوف تقول راك في la Suisse. طرقان كي دايرين والشجر والبنيان و la structure والدنيات والحيات. يقول لك كيفاش هذه دروك انتم قلتوا لنا الفقر والجوع؟ شنو الفقر والجوع؟ يقول الفقر والجوع راه عندنا حنايا في الجزائر. سيدو غادي يروح يجامع تاع الفنا غادي يخلع، يروح لطنجة غادي راسه ينقلب، غادي يروح للرباط غادي العينين تاوعه يولي يدوروا في راسه لداخل، الى راح لكازابلانكا غادي راسه يضرب زوج دورات ويدخل في الوسط. الفاجعة الكبرى شايله لو كان يكون en voiture، ايوا يبغي يروح يشوف ذاك الخط الوهمي اللي قروه له العصابة، حتى يلقى روحه دخل normal، يلقى روحه في العيون، يلقى روحه في القويره، في الداخلة، في الشواطئ تاع المحيط الاطلسي، ماشي يهبل؟ يبدا يحوس على بن بطوش، يقول لهم وين راه هذا بن بطوش؟ ماشي قلتوا لنا بن بطوش ساكن هنا في العيون؟ خاش تبوني على بالك حاسب بن بطوش ساكن في العيون، هذه يقول عادي على بالكم بها، هو حاسب مقر رئاسي تاعه في العيون. تيقعد يحوس عليه، يقول لهم وين راه بن بطوش؟ يقول له بن بطوش راه عندكم في تندوف، راه داير صنداله ومريح فوق ياجوره في تندوف. حنايا الشعب الجزائري العقلاء معترفين بمغربية الصحراء ومعترفين بالمغرب من طنجة حتى القويرة، ما كاش داك الخط. هذاك الخط خدمة لنا بومدين، هذاك خط وهمي، هذاك الخط اللي جاي في الوسط كاش من هذاك الخط. حنا عمرنا ولا امنا بهذاك الخط، هذاك الخط غير هكا وهمي، هذاك غير في الكتوبه تاع التاريخ تاع الجزائر. هذا كي تحل كتاب تاع التاريخ في الجزائر من تكون تقرا في الابتدائي ولا في l'école، ولا كي تحل كتاب تاع تاريخ وتشوف هكا الخريطة تاع المغرب ولا قارة تاع افريقيا ولا تلقى ذاك الخط، ما كاش منه، هذاك خط وهمي، هذاك العصابة الجزائرية دايرة ذاك الخط. حنا الشعب الجزائري معترفين من طنجه حتى القويره، والصحراء مغربية، وما معترفينش بالبوليزاريو، هادو المخيمات نتاع البوليزاريو، parce que الشعب الجاهل كاين اللي حاسبينهم ساكنين في هذاك مور ذاك الخط الوهمي، parce que c'est vrai كاين اللي حد الان حاسب هكا، ولا غالب عليه انسان جاهل والعصابه تاعه مقريته هذيك القراية. انا الان راهم يقولوها لي، نقول لها par exemple بوليزاريو وين عايشين؟ يقول لي عايشين في ذاك حسب هذيك الصحراء الغربية اللي قرا عليها بوخروبه، حسب تما عايشين بوليزاريو مؤثرين، سواء جزائريين ولا مغاربة. راحوا للعيون وراحوا للداخله وراحوا وصوروا العلامات تاع المغرب والمغاربه، وصوروا وراو زعما شوف بعينيك وين راه هاد البوليزاريو اللي راك تهدر عليه، وين راه بن بطوش؟ رانا في العيون، هيا وري لي هذا بن بطوش كي راك تقول انت يا رئيس جمهوريه، وين راه المقر تاعه؟ وري لي المقر تاعه، هيا وري لي، باغي نشوف المقر تاعه هنايا في العيون. راكم تقولوا العيون العاصمة تاع الصحراء الغربيه، اي normalement رئيس عنده مقر، normalement الإعلام راه يرفرف فوق المقر. هيا وري لي هذا الإعلام، وري لي إعلام نتاع بن بطوش، وراه الإعلام هذا تاع بوليزاريو، وراه وين يسكن هذا بن بطوش؟ وين يسكن؟ منطقيا اذا نروحوا في la logique، في المنطق نتاع العصابة الجزائريه، normalement راه يسكن في العيون اللي هي العاصمة تاع الصحراء الغربيه، كيما هكا راه مقرينا احنا في التاريخ. احنا في التاريخ راهم يقولوا لنا العيون هي عاصمة الصحراء الغربية اللي عايشين فيها تما اصحاب البوليزاريو وبن بطوش. يقولوا لهم ابراهيم الغالي، طز على ابراهيم الغالي، ابراهيم الرخيص ماشي الغالي، حنا نعيطوا له بن بطوش. ومقرينا باللي هذا بن بطوش زعما المقر تاعه في العيون، وتما زعما وين كاين الرئاسة وكاين الوزراء وقصر الحكومة والولايات، كاين الداخلة، القويره، كاين دوك الشاطئ هذاك تاع المحيط الاطلسي، كاين تما غير البوليزاريو والعلام تاع البوليزاريو رفرف. حنا هكا قرينا. الله يرحم بوك هاد العصابه، كي بغيت ندير فيها confiance من كبرت لقيت عكس ذلك. كي راكم باغيين نامن في العصابة الجزائريه، قرتني تاريخ faux، قرتني تاريخ faux. راحوا جزائريين عايشين في المغرب، راحوا وراونا بالتليفون يصور فيديو تشوف بعينيك، راحوا المحيط الاطلسي، الشواطئ، وما كان غير الاعلام تاع المغرب يرفرف. راحوا للداخله، وفي الداخلة ما كان غير الاعلام تاع المغرب يرفرف. راحوا للعيون، وتزيد تروح العيون ما كان غير الاعلام تاع المغرب يرفرف. ورا هاد الاعلام تاع البوليزاريو؟ مين عرفنا الحقيقه، بوليزاريو finalement وين ساكنين؟ ساكنين عنا يا محاينك في تيندوف. كي بغيتني نأمن في هذا العصابة اللي قرتني تاريخ مزور؟ التاريخ déjà الجزائري مزور من البداية حتى النهاية. قرونا تاريخ مزور ما فيش ولا حقيقة تاريخية حقيقية، ما كاش. الحقائق اللي قالوهم لنا كاع كذب.